السلام عليكم. اختي نجاوبك على كتقولي بان الخدامات ما فيهم خير وما كيعقلوش على الجميل. انا واحد البنت اللي الوالده ديالي، انا خدامه والوالده ديالي مرضى ضربها الطونسيون، يعني ما بقاتش كتحكم في يدها وفي رجلها. يدها ورجلها ما بقاوش كيزقاو كيتعبوا بجوج. عيطوا لي الجيران قالوا لي اجي امك مريضه، مشيت خرجت من الخدمه ومشيت بالاذن ديال مالين الدار ديالي. مشيت لقيت امي كتبوجي. ديتها بعدا كاين عند الطبيب، ديتها عند طبيبة القلب، ديتها درت لها راديو الراس. يعني كل شي فلوس، يعني قد ما كتهضري قد ما كتخلصي، قد ما كتهضري قد ما كتخلصي. رجعتها للدار، خرج لها الدم من النيوفه. عيطوا لي مالين الدار قالوا لي كيفاش دايره الوالده ديالك. لقاوني كنبكي كنقول لهم امي راه خرج لها الدم من النيف ديالها. ديتها المريسكو ما شدوهاش ليا لان انا ما عنديش الرميد، ما عنديش لا ميتيال، ما عندي والو. رجعنا جلسات في الدار. هي هذيك فاش خرج لها الدم من النيف ديالها وانا كنت كنبكي. هذيك الساعه عيطوا لي مالين الدار قالوا لي شنو كاين قلت لهم راه الوالده شنو كاين. قالوا لي غادي تهزيها وغادي ديها الكلينيك. ديتها الكلينيك، هما عطاوني السميه ديال واحد الكلينيك كاين هنا قريب البورغون. معليش وصلت تماك في الكلينيك ما قبلوش باش يدخلوها ليا. انا ما عنديش هذيك الساعه، انا ما هزاش معايا مليون ديال الفرنك، ما هزاش معايا الفلوس، هزا معايا 120 الف ريال. يعني ما قبلوش، خصك تخلصي مليون للصرف باش يلا الوالده ديالك تدخل. ماشي مشكل، طمنوا دخلوا الناس اللي انا خدامه معاهم الله يجازيهم بخير. دخلات الوالده دخلات كتعالج، مشيت انا كنجمع الفلوس. جمعت داكشي اللي كان خصني، الواجبات كامله ديال الكلينيك. جلست الوالده ديالي 4 ايام ولا 5 ايام في الكلينيك في الانعاش. ما ننساش خير مالين الدار وقفوا معايا، داروا معايا زوين. تعالجات امي شويه، خرجات مشات للدار، ديتها للدار. خرجوا لها الترويض، خرجوا لها الدويات، انتم عارفين الدويات شحال تيديروا ديال. المهم ما عليناش. من بعد هذاك الوقت كامل الوالده ديالي صافي ولات شويه لاباس كلشي. وهادشي كله انا كنخدم في الليل وكنضل في النهار جالسه حدا امي في الكلينيك. معليش الله يجازيهم بخير هاد الناس وقفوا معايا. داروا معايا زوين. يعني انا ماشي نكرت الخير ولا شي وحده ما كتسواش ولا، بالعكس. ملي امي ولات لاباس عاوتاني رجعت الخدمه ديالي، رجعت زعما باش نستمر في الخدمه ديالي. حيت هذيك الساعه فاش كانت الوالده مرضات وليت كنجي وكنمشي، كنخدم في الليل وكنمشي في النهار. من بعد ملي ولات شويه لاباس رجعت الخدمه ديالي باش نشد السيرفيس ديالي، نبقى نبدا نخدم في النهار، ونمشي في الليل. واحد النهار هذوك الناس عارضين على النساب ديالهم باش يجيو يتغدى عندهم. قلت لها الوالده ديالي، قلت لها امي راه انا غادي نمشي، راه حيت ماني نضرب عارضين على نسابهم وخاصني ندير الكسكس وهذا. شنو قالت لي سيره بنتي نتيا. قلت لها سيره بنتي، هذوك الناس فيهم الخير، وقفوا معاك وما خلاو ما داروا معاك، ما ترداش في وجههم. سي سيري صايبي لهم كسكس واجي. الا ما جيتيش مع 3:30 ديال النهار ما شتيني ما شتك. قلت لها امي الا ما نمشيش غنبقى معاك، حيت انا حاسه بشي حاجه غادي توقع مورايا. قالت لي لا سيري يا بنتي واجي، سيري صاوبي الكسكس واجي. جيت هذاك الغدا صايبته، ما عرفتش هذاك الغدا كيفاش درت باش صايبته. يعني كنصاوب في هذاك الغدا والتليفونات لحقاش امي خليت معها جارتي، طلب جارتي باش تبقى معاها حتى نعاود نرجع. ملي
وصلت 2:30 كتعيط ليا الجارة تقول لي الوالدة ديالك تزاد عليها الحال. مشيت كنجري، حطيت للناس الغدا، هزاتني بنت مول الدار وصلتني حتى لفين ساكنه. دخلت لقيت امي كتحتضر، لقيت الوالده ديالي كتوفى. شديت ليها في ايديها، خرجت الروح. واش هذا ماشي جميل؟ هذا ماشي خير يعني؟ راه كيف كديري فيا الخير راه كدير فيك الخير يعني. انا خليت الوالده ديالي كتحتضر جيت باش وماشي جيت حيت انا بغيت نجي، انا كنت بغيت نبقى مع امي، ولكن هي الله يرحمها قالت لي لا سيري سيري سيري، الناس وقفوا معاك وساندوك وكل شيء، سيري سنتيا ما ترديش في وجههم، سيري. ولكن اجي عندي مع 3:30، الا ما جيتيش مع 3:30 ما شتيني ما شتك. ماشي حرام لا تهضري بحال هكا وتقولي هاد القضيه ديال صافي ما كاينش، تقولي بينا كنكذبوا وتنقولوا راه كنتحجوا بالموت، كنقولوا فلان مات فلان ما ماتش. حيت الموت كاين اختي، حيت اليوم عندي وغدا عندك. حيت ما يمكنش غادي نلحق وغادي نكذب وغادي نقول راه امي كتموت ولا با كيموت وهي ماشي بصح. حشومه وعار باش تقولي هاد الهضره هادي. الله يسمح ليك، انا هادشي اللي غنقول لك، الله يسمح ليك.